انا بديت نخدم كممثل في خارج تونس، ومن بعد روحت لتونس، وكي روحت لتونس قعدت دائما ساق هوني ساق غادي، قعدت ديما نخدم مع الناس اللي نعرفهم. وفما عندي عده افلام يتعداو ايضا في التلفزة الفرنسويه كما كابول كيتشن، الموسم الرابع السنه، كابول كيتشن quatrième saison sur Canal Plus، فهولي واريورز sur la BBC، عده افلام. اما نحب نسالك، انا ما حلمتش اكثر سي هشام من هوليوود مثلا؟ صحيح. والله شوف، فما ناس عندهم الفكرة نتاع فما عندك هوليوود وعندك مصر، الناس الكل تحب تمشي لمصر وهوليوود. انا اخترت الخدمة هذه ولا المهمة هذه لبلادي. نحب بلادي، نحب نعملها في بلادي، انا مغروم ببلادي. ما عندكش طموح اكثر في؟ عندي طموح، نحب طموحات، هي طموحات بلادي. نحب بلادي تكون عندها طموحات، وانا كيفاش نجم نعاون باش بلادي تكون عندها طموحات. اما كان كل واحد فر فر لبرا، يمشي يعمل برا، تقعد بلادك ما فيش كي الكره المنقوبه. Voilà. صحيح، بالطبيعه.